والإمام الخميني رضوان الله تعالى عليه، ونسأل الله أن يحشرنا معه. الإمام الخميني قاتل صدام كرجل كافر. والعراقيين الذين سقطوا بسبب الحرب، وذول الأيتام الموجودين، وذول الأرامل، من يتحمل مسؤوليتهم؟ شنو يتحمل مسؤوليته؟ حرب باكر انا اقتل الوهابي، هم اتحمل مسؤولية ايتامه؟ ماكو هيك. حرب نظامية هاي. حرب نظامية واجهونا. يعني هل من العدالة الآن أنه هؤلاء اللي سقطوا آبائهم بالحرب ما لهم أي حقوق؟ ما لهم اي حقوق، والله ما يستحقون الحقوق. هاي جيوش. ما يستحقون. ما يستحقون؟ ما يستحقون. طيب. انا شفت إذا أنت خلقت عدو جديد. اسمح. إذا أنت خلقت هذا اليتيم اللي أبوه سقط في حرب العراق الإيرانية، أنت خلقت عدو، هذا من يجي قاتلك لا تقول ليش قاتلتني؟ إيه. يعني أنت هامله. اي خلي قاتلني، اهلا وسهلا به. يجوز شيعي هذا. على شنو يقاتلني؟ شيعي هذا. قاتلني لان هو وقف صدام حسين؟ هو شعلي، ابوه قاتل، هذا حرب بين بلدين. الان اذا هو شعلي فهو شعلي. طيب اذا تسمح لي، الان وصارت حرب بين العراق وايران، لا سامح الله، ان شاء الله ما تصير. اي. انت ويا من توقف؟ ويا ايران.